انا ما بقيت فاهم والو. هزيتي منتخب وحطيتي منتخب، اللعابه ولاو مطلوقين، كلشي ولا مرتاح في بلاصتو. داكشي اللي كنا بغيناه شحال هادي شفناه في هذه المباراه. ابراهيم دياز صدق هو النجم ديال المنتخب وسجل ثلاثة المرات في ثلاثة ديال المباريات. ايوب الكعبي مقص ليا عاوتاني الكورب، ما يقاسيه ولا في الاحلام. بزاف هادشي. ولكن الحاجة اللي بغيت نفهمها انايا دابا، كيفاش هاد التشكيلة هادي طاحت على الركراكي وما تقولوش ليا ديالو، حيت كون كانت ديالو كون دارها شحال هادي. هادوك اللي كنا déjà تنربحوهم ب1-0 غير بزز، كون راه شرقناهم بيوتا. ولكن ما لاحظتوش شي حاجة زعما، ما بانتش لكم شي حاجة زعما؟ راه ما لاحظتوش هذاك السيد اللي كان في المدرجات اليوم، طارق السكيتيوي؟ كيفاش زعما طارق السكيتيوي ما يجي حتى لهاد المباراه؟ ما بان لا في الافتتاح، ما بان في المباراة ديال مالي. ولكن القضية فيها ان انا شاك باللي ان التشكيلة هادي ديال السكيتيوي. وبصراحة هذا المنتخب هو اللي بغينا. كنتمنى في المباريات الجايين ما تكونش غير هذه فرحه ودايزه، بغينا المقابلات يكونوا بحال هكا ديما. لكن انا راه صافي تشوكيت انا، والله الا ما بقيت فاهم والو. داك الشيء كان واعر، السطاد، الجمهور، كلشي فرحان، والعودة ديال اشرف حكيمي. واه ناري ناري، عاوتاني هادشي كون بدينا شحال هادي. ناري ناري، العالمية يا جدك.